بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنبدأ أول سلسلة من تصليح الأجهزة المنزلية اللي موجودة عندنا في البيت، وده عشان يغنينا إن احنا نلجأ لأي حد فني إن هو ممكن يضحك علينا. فعندنا النهارده أول جهاز اللي هو جهاز كاتل، شايفينه ده جهاز منتشر أكتر في الدول العربية زي السعودية والإمارات، والجهاز ده فاصل مش شغال. هنيجي نجرب. طيب طريقة فك الجهاز ده ازاي عشان نقدر نحدد القطب اللي فيه؟ نبدأ الأول نفك الأجزاء بتاعته حتة حتة عشان نعرف نفكه ازاي. طلع الفلتر بتاعه، نبدأ إن احنا نفك جزء فيه المسامير. في عندنا هنا جزء بلاستيك جوه، في عندنا هنا 3 مسامير، ادي واحد ادي اتنين، في هنا واحد اللي هو ماسكين الايد بتاعت الكتف. فك المسمار اللي جوه. المسامير اللي بره. هنلاقي الايد بتاعته اتفكت معانا، نفك القاعدة أخرى عشان نقدر نوصل للسلوك من تحت. بتبقى عايزة مفك اللي هو مشقوق من النص. عشان نتأكد إن المفتاح هو المشكلة في المفتاح ولا لأ، نجيب عندنا القافل وهنظبطه على الصفارة. دلوقتي المفتاح ضايقينه، المفروض يدينا صفارة على الملفين اللي هو ده وده. طبعا الملف ده وده طبعا مش شغال معانا، مش مدينا صفارة. معنى كده ان المشكلة عندنا